راني رايح ونجي، نقي مليح الحاله. صح المعلم، صح. كاع معلم، احنا غير انت معلم. ادخل، اصبر ما تدخلش، ادخل. السلام عليكم. السلام ورحمة شكلك الله. لاباس. علاش ريح؟ شدني مريح. راك مريح. ريح معك. تفضل. شنو هذا؟ CV تما تاع الخدمه. شنو CV؟ شوي تعرف تبالي؟ نعرف فيه. ادي ال CV تاعك خويا، عم جا نعيطولك ان شاء الله. Bonjour. يا يما على bonjour. Je viens pour déposer le CV، جيت نحوس على خدمة. خدمة CV، نحاوز روحي وتخدمي انت، normal. Bye bye اختي. تما نتوما هذا واش تعرفوا، غير يخدموا نساء ما يخدموش نساء. Est-ce que عباك البيرو اللي راك مريح فيه خدموه رجال تاع مرسى تريد. يبارك. نزيد لك 100% منتوج جزائري. وين جايين هذا؟ مرسى تريد جايين في الحاميز، يخدموا مع المؤسسات العامة والخاصة، وزيد عندهم التركيب والتوصيل متوفر و même حسب الطلب، يعني sur mesure. وقال لك المعلم راك محاوز. يا حسرة، ما تخلعنيش كاع، انا دوك راه نخدم عند المرسى تريد، يا حسرة، وال bonnet بلاش ماحة. صاك نسيت ال balai. ومن بعد شي واحد اخر.